السلام عليكم البنات والدراري، جيسبر كو صافا لاباس عليكم كلشي بخير. غيوبات هادو من شحال هادي ما انا با يو لو طون باش نهضروا، انا با يو لو طون باش نديروا نوت فيديو. خليتها داك الخطر انا وعواطف فاش قلنا كنا قلنا لكم بلاتي تسناونا ونديروا كيفاش نطيروا. عقلتوا على هاد لا فيديو هادي ديك الاخره؟ راه مازال حنا فيها، راه واحد النهار غنوريوكم كيفاش تطيروا، مي مازال ما بديناش، غنبداو غادي نقولوها لكم. اليوم لو سوجي il est différent. شي حاجه اللي ما فيهاش زعما نكونوا شويه سيريوز دو طون ان طون، ولكن هذا لو سوجي هذا اللي جيت نهضروا عليه اليوم ماشي بحال الاخرين، ماشي الضحك ماشي اللعب ماشي هذا، ولكن كل خطره ونديروا شي حاجه جديده. اليوم جيت نهضر لكم على واحد الحاجه اللي كنشوف بزاف في يوتيوب، بزاف بزاف بزاف، انه العيالات ولا البنات ولا هذوك ولا اللي يلاه بغات تتزوج ولا اللي يلاه بغات دير شي حاجه كي عندهم داك الخوف، اي ان ميم طون ما كتقدرش توزي دير شي حاجه، وما كتقدرش ما طيقاش في راسها. ما طيقاش في راسها وما عارفاش كيفاش دير، وديما كيتسناو باش كيفاش يعولوا على شي واحد. لو سوجي ديالنا اليوم هو انه كومون ايتر فورت، وتاخدي كلكو زيتاب من هادشي اللي غادي نقدر نقول يقدر تستافدوا منه، حتى انا نيت راه كنستافد باسكو فوالا هادشي كامل راه كنتعلموه مع الوقت مع ليكسبيريونس مع الحياه وصافي. الوغ بروميير دي شوز، الا ديجا بغيتي تكوني اون فام فورت خصك تبداي من راسك. كنبداو من راسنا، كنبداو من حنا. شكون حنايا؟ كنأسيو باش نتهلاو في راسنا ديجا. ملي كنقول لك نتهلاو في راسنا صافي دير كو خصنا نعرفوا حنا راسنا اشنو كنبغيو ان طونك بيرسون، اشنو كيعجبنا نديرو، اشنو ما كيعجبناش. خصنا نبقاو نعرفوا نقولوا لا. الا شي حاجه ما عجباتكش كتقولي لا تو سامبلومون. ما تفكريش شي واحد غادي ديري ليه خاطرو ولا غتخسري ليه خاطرو، ولا لا حكا راه خصني نقول باسكو حشومه وداكشي كلشي. نو، هادشي غادي نحيدوه. بروميير دي شوز ندرسوا راسنا. فوالا كنديروا اون ايتود سور سوا ميم، كنشوفوا شنو كيعجبني انا مثلا. الوغ نقولوا كنقول لك هذا الشيء على تقريبا كل شيء، كسوا شي واحد قاري شي واحد ما قاري، شي واحد عنده شي واحد ما عندوش. انا كنجي فريمون كنبسط الحاجه زعما ديال بصح. شي واحد نبداو من الزيرو، من والو، ما عندنا والو. انا مثلا جالسه في الدار، قريت واحد شويه، من بعد جلست في الدار ما عندي ني خدمه ما عندي ني رتمه، وكنقول حكا راه بغيت ندير وبغيت نفعل، وتا انا بغيت نخدم، وتا انا بغيت ندير، وتا انا والله يجيب ليا شي راجل والله يدير ليا والله يفعل ليا. هادي ديجا راه كتضحكوا على راسكم. علاش؟ حيتاش نتوما كتسناو انكم يجي شي واحد يخرجكم من داكشي اللي فيه نتوما. سي با دو تو سا. بغيتي توصلي لشي حاجه، ولا بغيتي مثلا باش تكوني نتيا سعيده في حياتك، ما كتكونيش سعيده باسكو شي واحد غادي يردك انت سعيده، ولا انت تو بونس ولا تو كخوا انك راه الا مشيتي مع هذا ولا تزوجتي مع هذا صافي راه غيخرجك من داك التخربيق ديالنا. كنهضر لك انا على العائلات المغربيه اللي كنهضروا حنا دابا على المغرب. الوغ انا كيعجبني ما عنديش خدمه، ربي ما سهلش، وفي المغرب راه حنا عارفين بلا نبقاو نضحكوا على راسنا من الخدمه ما كايناش بزاف. ما كاينش كاين الخدمه غير الا قريتي راه غادي تلقاي خدمه، وخصك فريمون تقراي ولا المعارف، ولا الله غالب ما كاين والو. دوكو باقي نتيا مع باك وامك والله يحسن ليهم وما كتقدريش، وبزاف انت كتطلبي بزاف الحاجات بغيتي تخرجي وكيهلكك داك سميتهم لي ريزو سوسيو، كيهلكك فيسبوك، كيهلكك انستغرام، كتشوفي البنات الاخرين كلشي لابسات وكلشي خارجات، كلشي كيديروا اللي بغاو، عندهم الفلوس، ها وحده من هنا لهنا، ها وحده كدير هكا هكا، وكتقولي ايبا حتى انا جيمغي بيان، ولا حتى انا شوفي هادي كتسافر، شوفي هادي كدير، شوفي هذا شوفي هذا شوفي هذا. داكوغ كدير، ولكن خصك تعرفي كيفاش تا دارت داكشي وكيفاش تا وصلت داكشي. الا غير انها كتسنى شي واحد اللي يدير لها داكشي كلشي، داكشي ما غاديش يدوم. ديري شي حاجه اللي تدوم لك واللي تقدري، واخا تبيعي غير المسمن ولا الخبز ولا البطبوط ولا اللي كان. انا جابريسي دوك العيالات اللي كيكونوا في السوق وكتبقى هكا بعرق كتافها كتبيع المسمن، كتبيع البغرير، كتبيع كلشي داكشي، وفي الصباح وغدا في السوق ودايره مع الزمان. هذيك مزيانه، اي حاجه دخلتها لها مزيانه. و
فوالا كتاسي دير شي حاجه، كتجمع شويه شويه، كتشري دويرتها شويه شويه، كتشري ميطير ولا طوموبيل شويه شويه، كتقري ولادها مزيان وزيد وزيد. الوغ نتيا دابا بغيتي تكوني تكوني ما تكونيش فويت انديبوندونت، كوني انديبوندونت، ما تكونيش بغيتي توصلي لشي حاجه وتقولي راه هكا راه بغيت نوصل لهذا الشيء، ولكن راه غادي يجي واحد غادي يخرجني من هذا الشيء، ويلي انا والديا ما كيفهمونيش، راه غير معذبيني، كنطيب وكنسيق وكنجفف وكندير هادشي كلشي وراه انا عييت وراه بغيت نمشي. راه دي ترومب طوا، راه غادي تمشي الا كاع بغيتي تخرجي من داكشي د والديك، راه غادي تخرجي، غترجعي كلشي، غتولي ديري داكشي مي اون بلوس لبا والمو جدا وتصيلتو، سورتو الا كان هو عارف بلي راه هكا راه هو كيصرف عليك. واش من صريف ديال الماكله والشراب؟ داكشي ماشي صريف، داكشي ماشي صريف. واش غادي ديري؟ شنو تقدري تديري شي حاجه اللي فريمون غادي تنفعك في حياتك؟ غادي ديجا ربي يعطاك في القرايه طوميو، ما عطاكش في القرايه ديري شي صنعه، ديري شي حاجه، يا الخياطه يا اللي كان اي حاجه، شي حاجه اللي نتيا المهم ترتاحي فيها واللي تقدر سي شي حاجه ا لون تيرم، ان بروجي ا لون تيرم. خياطه يا استيتيسيان يا اي حاجه عجبتك، وشويه بشويه. غادي تقولي لي القرايه صعيبه ولا القرايه راه غاليه، راه حنا دابا كنهضروا على الجميع، كتجمعي شويه بشويه شويه بشويه. نقولوا داك السيد يا لاله صافي تلاقيتي مع شي واحد وقال لك وي هكا راه غادي نتزوجوا، غادي نديروا، غادي نفعلوا، لا لقيتيه ولد الناس، داكوغ، هو ولد الناس وظريف وباغي فريمون معاك الحلال كما كنقولوا. وراه افون دو تلونسي في هذا الشيء ديال نبغي نتزوج، راه ما عرفتش كي غادي نقول لكم، راه الزواج سي الزواج فيه وفيه. كاين داك الزواج اللي انت شنو هو ديجا الزواج انك كتكوني اوغوز، كتكوني ايبانوي في الحياه ديالك، وكديري شي حاجه اللي ما كتبقاش في ديك لا روتين ديال وي هكا صافي خصني نطيب وندير. هو يتزوج بك باش يحطك فاطمه في الكوزينه وجدي ليه، جلسي نيت في داركم اكزاكتومون، تجدي ليه الماكله وتصاوبي ليه وتنقي ليه ودير داكشي ديال سي السيد، ما بقى لك والو غير تلمي ليه ضفارو حتى هما وتفرج ليه حتى هما ليميهم، ما كرهش هو، ما غاديش يقول لك لا. ولكن انتي اللي كديري راسك عزيزه، ما تبقاوش تدلوا راسكم مع من ولا اون بليس. دي فوا كتوحلي مع شي كمامر راه هو براسو اصلا ما هو ديجا ما كاملش، الكمال لله، ولكن هو اصلا خصو بزاف ما يديرو، خصو بزاف يوصل، وكيجي كيحكم فيك نتيا. ولكن علاش؟ حيت نتيا مكلخه كتقبلي لداك الشيء اللي كيطلب لك، لا ما تخرجيش، لا داك التليفون ما تهضريش فيه، لا ما تمشيش مع صاحبتك ولا صاحبك، باسكو بو كوميم افوار دي زامي وكاينين، ولكن كاينين جلاخات اللي كيقول لك لا ما تخرجيش باقي مع هذا باسكو انت ديالي، سوا ديزون انت ديالي. هذاك الشيء راه غير كذبه وكتثقوا فيها، باسكو داك الشيء سا نيكزيست با. الواحد الا بغاك غيبغاك كيما نتيا، وما غاديش يسيي باش il va pas te changer، حيتاش انتي دايره هكاك، عندك اون بيرسوناليتي هاكي دايره، لو كاركتير ديالك هاكي داير، هكا. انا يا سيدي يا ولد الناس عرفتيني هكا، عرفتيني ما عرفتش، انا عرفتيني كان كيعجبني ندير المكياج بزاف، ايبا ما غاديش نحيدو، جو في كوميم كونتينيي ندير المكياج بزاف حيتاش انا كيعجبني. كندير طوال الضفار طوال، كنبغي انا دوك الضفار طوال كيعجبوني. شعري كنبغي هكا مشعكك، يا سيدي غنبقى بشعري هكا مشعكك، حيتاش انتي من الاول فاش كتحطي لي بوين سور لو زي، لي بوين سور لي زي باردون، كتقول فوالا انا جو سوي كوم سا، انا هكا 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 هكا، انا اش كيعجبني اش كيعجبني اش كيعجبني، انا هاش ما كيعجبنيش اش ما كيعجبنيش، كتخليه هكا كيبيدالي برجل وحده، كتخليه وكيقول هادي وكتكوني اونيت معاه من الاول كتقولي فوالا انا هكا داير هكا داير، كيقول هادي عندها شخصيه، هادي نقدر عرفات اش بغات. ولكن الا انت كتقول اللي بغيتي يولي عجبك، يولي هذا نمشيو للغيستو، يولي بغيتي هو اللي يختار اش من غيستو المهم هو اللي يختار، ما بقى لك والو. حتى الموني كتقولي اللي بغيتي، علاش؟ باسكو نتيا ما عندك ريال وما عندك فرانك وما عندك اوكان سالير مونسويل ولا لي بيتي، دوكو كتنزلي شي شويه، كتقولي ولا معليش ما غنهضرش حيت هو اللي كيدير ليا، هو اللي كيصرف، هو اللي اش من صريف، راه الصريف فيه وفيه، سي با باسكو كيوكلك، داكشي راه من حقه، داكشي راه واجب انه يخرجك ويدورك
ويعطيك ان سالير ميم الا ما كنتيش هاكي باش تمشي للكوافور، هاكي باش تديري، هاكي باش تصوبي، راك تي كوميم اون فام، خاصك تمشي ليستيتيسيان، تمشي للحمام ديالك، تمشي للماساج ديالك، تمشي تقدي وجهك، تمشي تقدي لو كور ديالك، تمشي تقدي بزاف دي تروك. تا بيزوان دو فواياجي حتى هو. راه ماشي المراه غير انك تتزوج بها وكديروا الاولاد وتبقى تصنت للناس، لا هذيك دارت، لا هذاك فعل، لا راه خصك ديري الحجاب. نرجعوا لنوتر بوين هذا اللي انا ما كنفهمش. كتكون بنت ما دايره ني حجاب ني والو. انا ما كنقولش بلي الحجاب مزيان ولا ماشي مزيان، كلنا اون طونك مسلمان واحد النهار خصنا نديرو الحجاب، كنقولوها ديما كنقولوها. ولكن الا انت داك السيده ولا داك البنت اللي فاش تلاقيتي معها ما كانش دايره الحجاب وكتقول ليها غادي نتزوج بك على واحد الشرط انك ديري الحجاب، واش انت سيدي ربي باش تبقى تقول ليها خصك ديري الحجاب ولا ما خصكش ديري؟ هذاك الحجاب ديجا اللي هي غادي دير راه ماشي مزيان عند سيدي ربي، حيتاش ربي خص تقتنع هي اون طونك بيرسون. راه كنمشيو لقبرنا كنمشيو بوحدنا، ما كنمشيوش مع هذا ومع هادي ومع هادي ومع هذا، كل واحد كيتحاسب بوحدو. دوك انت داك الحجاب اللي بغيتي ديريه خصك ديريه الا وانت مقتنعه به، ماشي ديريه اليوم وغدا تحيديه وزيد عاوتاني تبقاي تلعبي بداك الشيء، لا ديريه الا وقتنعتي. وداك السيد اللي غيقول لك ديري الحجاب قول لي اخويا وشوف ندير الحجاب الا انت فريمون مقتنعه وبغيتي، ابا اون كونديسيون، الحياه ديالي ما تبدلش هكا وهكا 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 وهكا. عندك شي خدمه قبل ما تلاقاي معاه ما تخرجيش من خدمتك، عمرك تخرجي من خدمتك. خدمتك هي كلشي، كتخدمي راه شوفي راه سي با اون اوبليغاسيون انك تخدمي شي خدمه واعره وشي خدمه بشي صالير يكون عالي وداك الشيء راه ماشي مهم. المهم انك تكون عندك اون في سوسيال، هادشي سي تري امبورطون. علاش كتخرجي كتشوفي لي كوليك ديالك، يا رجاله يا عيالات يا كيما بايكونوا، كتاخدي ان كافي افيك هذا، ان كافي افيك هادي افيك هذا، كيكون داكشي زوين، كديوزي وقتك ان ميم طون كتزادي، كتكون عندك اون كارير بروفيسيونيل اي كلشي داكشي هو كيحترمك، كيزيد يحترمك. مي الا كتجوجي راه الزواج راه شوفوا راه كاين جواج وجواج، راه دابا راه دو نوجو علاش كتشوفوا كيتجوجوا شهر شهرين كيطلقوا؟ علاش؟ باسكو وقت الصحبه ونقولوها جو مبيرمي دو لير هاد الكلمه، وقت الصحبه كلشي كيبان لك زوين، كلشي كيبان لك صافي سي لون بارفي، واو غادي يدير ليا، واو غيفعل ليا، ونوضي فيقي راه ما غيدير لك والو. اللي بغى يدير لك هو راسك، واللي بغى يعطيك هو راسك، ما غاديش يدير لك والو هكا، ما غيديروش لك. غادي تثقي في راسك وتخدمي على راسك وديري جاب الله فيه ولد الناس وبغاكم تخدموا وديروا دي بروجي اونصامبل، علاش لا؟ ولكن انا غير باش نتزوج باش ندير الاولاد ونجلس في الكوزينه جو نسوي با داكور. هذاك الدجاج ولا داك المرقه اللي غنطيبها انا وياه، ولا انتي مره طيبي هو مره يطيب. ما تولفيش ليه ديك ديال انا كنعرف كلشي وانا راه انا حادقه، حيت حنا المغربيات كيعجبنا في الاول نبينو راه حادقات وبزاف ديال المغربيات دابا الفونس ريكونيتر في هاد لا فيديو، غير كتلاقى مع شي واحد خصها توري ليه انا كنخمل وانا كنلوي السدادر وانا كندير وانا وراه ماشي داكشي اللي باغيين، ماشي داكشي اللي باغيين انكم تدفعوا عليهم كبير. انا ما كنديرش، انا ما كنفعلش، انا ما كندير والو، انا هكا يا سيدي، بغيتيني والك ما بغيتينيش انا هكا دايره. وراه كاين جواج وجواج، الا كان فريمون راجل ديال بصح ما غايشوفش في هاد لي ديتاي، غايشوفك انت اون طونك بيرسون شنو كاين في قلبك قبل ما يشوف داكشي ديال لا راه كتلبس هكا، لا راه كدير هكا، لا كتمشي لابلاج، لا كتلبس دو بياس، لا الوغ انا كنلبس. انت شنو ضرك؟ لا مت ولادي ما بغيتهاش هكا، كيفاش مت ولادك؟ خليونا من هاد التخربيقات. انا لو سوجي ديالي اليوم هو كومون اتر اون فام فورت. وباش تكوني فورت كما قلت لكم خصكم ديروا اون ايتود سور سوا ديجا، قراو على راسكم، شوفوا راسكم شنو كتبغيو شنو ما كتبغيوش، وبلا ديك حشومه وانا ما بغي وانا ما نقدرش وانا غير هذا وانا ما عندي زهر. خليو راه من داكشي ديال الموسيقى ديال الراي وداكشي وانا ما عندي زهر وانا ما عندي، راه ما داكشي ما كاينش. كل واحد ربي عطاه رزقه وعطاه زهره وعطاه عقله. علاش الناس كيخدموا عقلهم وانتم كتخدموا البكا وكتخدموا وجالسه حتى ل4 الصباح وانت هكا معاه في التليفون؟ كنا درنا هذا الشيء، درناه، راه ماشي ما درناه، ولكن كتشوفي بلي او فينال كتضيعي داك الوقت ديالك في والو. الواحد الا انت هماه وعجباه وبغاك فريمون تكوني مرتو تكوني ديروا شي حاجه اونصامبل، راه غادي تبان تو سويت، غتبان من الاول. والواحد الا كيضحك عليك ولا باغي غير يدوز وقته راه غادي تبان اوسي. مي غير نتيا ما تبقايش تسناي ان شي واحد يجي يصوفيك من ديك لا سيتوياسيون اللي انت فيها،
وانتي ديك لا سيتوياسيون اللي فيها دابا راه احسن من داكشي اللي غادي يديك هو. وموان جيتو راكي حدا امك وراه حدا باك واكله معاهم كتشوفيهم كتكبري معاهم. بون ما جابش ربي في الخدمه، ما جابش ربي في هذاك الشيء، المهم راه كتقضيو باش ما كان. مي نتيا ديما ما تبقاوش تبيعي راسك رخيصه، سي ميم با تبيعي باسكو دابا هادشي ولا جواج، لا نعطيك لا المهر لا هذا داكشي ولا بحال البيع والشراء، بحال كتشري البطاطا. ما تعطيش القيمه اللي ما عندوش قيمه. شي واحد يطابليسي اليوم خليه ماشي مشكل، ولكن رديها ليه، ما تسكتيش لا دار اليوم نبقى نبكي وندير وما عنديش وهذيك دارت. وقراي وخدمي وديري شي حاجه ديالك وديري ان بروجي لون تيرم. ما تجيش تبقاي ديما سالاريين، ما تجيش تبقاي ديما خدامه عند شي واحد، ديما كتسناي لو سالير ديالك، ديما ديري شي حاجه باش يرجع لك، ديما رجع لك. وهذوك عاوتاني جيت عاوتاني نهضر على نوت سوجي، العيالات اللي كيكونوا قاريات خدامات عندها تري بون بوست، غير كتجوج كتخرج من الخدمه. انا هذيك ما كنفهمهاش، كتخرج من الخدمه كتكون الكرش قد هكا، كتكون حالتها حاله الزيف، ها حياتي ها دايره الزيت، ها عاقده الحمض هنا، ها حالتها حاله، ما بقى خريج، ما بقى سبور، ما بقى دوران، ما بقى فواياج مع الصحابات، كلشي هادشي كيتانتيرديزا. علاش؟ حيتاش هي اللي قبلات. وعلاش كتقبل؟ حيتاش كتكون طامعه في شي حاجه، كيقول لها جلسي ونعطيك، ولا جلسي وندير لك، باش غضمني اليوم غيعطيك غدا بتا يقول لك لا. الوغ كيفاش كتكوني خدامه فلوسك ديما داخله عندك، ديما شي حاجه، ديما عندك السكور، ديما مدخله فلوسك. كتسناي شي واحد انه يعطيك، هذاك راه غير كيضحك عليك، غيبقى يعطيك ولكن انت كتبداي كتغلاضي، زيد تغلاضي وكتوكليه وتوكلي ولادو وتوكليه حتى هو وكتاكلي معاهم حتى انت، وزيد صافي ما كتبقايش كديها في راسك. اش كيوقع؟ يفواير. وعلاش؟ وتقولي لا ودار ليا ولد الحرام وفعل وترك. راه لا، ماشي هو اللي ولد الحرام، راه انت اللي ما عرفتيش كيفاش ديري، كيفاش تقادي لي شوز، كيفاش تكوني ديما. راه وشوفوا راه فاش كتكوني مقاده ولا كتصاوبي راسك، ما كتصاوبيش لشي واحد، كتصاوبي راسك بروميي، كتصاوبي راسك، ما كتصاوبي حتى شي واحد، حتى شي زعتر ما كتصاوبي ليه. انت كتقادي راسك، كتكوني طايقه في راسك، وديك الثقه كتجيبيها من راسك. راه سا نو سابرون با ثقه في راسك، كنهضر سا سابرون با، سي شي حاجه اللي كتكون سوا عندك سوا ما عندكش. و الا ما عندكش اساي انت ديما قولي لا، كتعرفيش تقولي لا عجبني ما عجبنيش، لا ما بغيتش، ما عجبنيش، لا هكا. الوغ كنت كيما قلت لكم بزاف هادشي كلشي اللي هضرت، ما هضرتش لكم باغ ايطاب، ولكن درت لكم شي شويه خلاصه ديال هادشي اللي بغيت نقول لك. انا كيفاش ديري، كيفاش تبي تخدمي، كيفاش انك ما فو باس ليسي فير. باغي يحقرك حقري عليه الا باغي يحقرك. بزاف كاين بزاف د الحاجات. مي انا فوالا جيت هادشي قلت لكم في خلاصه، و جيمغي بيان ان كل وحدات ما تطيقش حيتاش بغيتي تطيقي في راسك. شوف دابا كاع فيما كتبقى كدور كتشوف هادي ترومبات هذا وهذا ترومبا هذا، هادي عندهم جوج ولادهم مشاو خلاها مع صاحبتها، هذا بزاف ديال التخربيقات. تجوكم ما تثقوا في حتى شي واحد، تثقوا في راسكم وفي والديكم. هادشي هو لو بلوز امبورطون. ما لو ريست راه غير تخربيق، وغير كدوزي وقتك وغير كتعطي. وبلاتي فاش كتبقاي كتبداي ديك القضيه ديال كتعاوني شي راجل، هادي سمحوا لي نسيتها وغادي نكمل لا فيديو. فاش كتجي كتعاوني شي راجل، داك الوقت فاش انت يلاه كتفكري ان باش تعاونيه صافي عطيتيه هزك الماء. كان ولد الناس راه يفال ريكونيتر، يقول لها وي راه هاد السيده راه واحد النهار كنت ما عنديش ولا هذا وراه عاونتني. غيجي واحد النهار اخر هزك غيجي واحد النهار اخر الا كان ماشي ولد الناس، راه جبتيها في عظامك وفليساتك باي باي، ما غاديش تشوفيهم، ما تشوفيهمش. داكشي علاش الا قدرتوا كما قلت لكم قادوا راسكم، تهلاو في راسكم. ما عندكش، حنا المغاربه معروفين بالغسول بالحنه بالصابون البلدي بالماورد وداكشي تبارك الله. راه في المغرب راه رخيص، راه ماشي طا با بوزون بزاف ديال الفلوس باش تشري داكشي. عندنا حنايا الحمام المغربي تحدقات ونقيات. الحمام ديالك هذا تقادي باتشا عندك باش تمشي للكوافور
باتشا قلبيها اليوم هكا غدا قلبيها هكا، كيخرج الشعر هكا كيكون زوين عكيكر. ما عندكش عكيكر ديري ديك هذاك ديال 10 دراهم ولا 5 دراهم داك الخضر يقولوا ليه شانيل في المغرب، هذاك عكري بك وتبقى 24 ساعه وكحيله ديالك وتقادي وتصوبي سيري بدا يقلبي على خدمه. ما عمرك ما تعولي على شي واحد، بغيتي تعولي ولا بغيتي توصلي لشي حاجه غتوصلي ليها براسك. شي هذاك راه غنتسنى يعطيني، هذاك غنتسنى يخلص عليا، هذاك غادي يدير. نو بغيتي شي حاجه غادي توصلي ليها براسك. ما تسنايش نهار سيد ولا شي واحد كيفهم باللي راه هو اللي كيدير لك ولا كيفعل لك مشيتي فيها، باسكو ديك القيمه ديالك كتنقص، كينقصها لك زعما راه انت راه والو، راه تو ديبون دو موا. الوغ كو الا كتبيني ليه راكي قاده براسك وشاده براسك واي وقت واي نهار تقدري تمشي، كيخاف كيتخلع كيقول هادي راه خصني ديما ندير لي احتياط معاه حيت لا راه غادي تمشي ليا من يديا. فوالا هذا الشيء اللي كنت بغيت نقول لكم. مبارك عواشركم. ما كنتش قلت لكم مبارك عواشركم في هذيك لا فيديو بريسيدونت، وغادي نرجع لكم انا وعاطف غادي ندير لكم واحد لا فيديو باش نوري لكم كيفاش طيروا. مازال ما كملناش هذيك ديال الطيرو. ايوا تهلاو في راسكم بزاف و جو دي ا تري بيانتو ان شاء الله. بيزو بسلامه.